وبركاته. دونك غادي نكملوا الدرس ديالنا. دابا غادي نشوفوا لا بارتي ديال الالكتريسيتي. صافي. دونك بروميير كور غادي يكون لو كورون الكتريك كونتينيو. صافي، لو كورون الكتريك كونتينيو. وغنشوفوا شي حاجه اللي تيكون التيرناتيف يعني فاريابل ماشي كونستانت. تري بيان. دونك قلنا لو كورون الكتريك كونتينيو. Et voilà. Donc c'est le 1. Donc nature du courant électrique. Donc on a déjà في quatrième année que l'énergie ou que l'électricité هو déplacement ديال les électrons. Il faut كيبداو يتحركوا les électrons. Vous savez كيعطيونا électricité وشنا que le déplacement ديال les électrons في le sens inverse دي كيعطيونا électricité. Donc غنشوفوا باش نعاودوا نديروا واحد بيت رابيل. صافي غنبداو ب nature du courant dans les conducteurs métalliques. Donc غنشوفوا بالنسبه للشيما A. صافي. دونك بالنسبه للشيما A عندنا الانتربتور قاطع التيار، الانتربتور اوفير. صافي. دونك ملي تيكون الانتربتور اوفير حنا عارفين بان لي زاتوم ديال الميتال صافي كيكون عندهم لي زيليكترون ليبر. صافي. الا عقلتو كنا كنديرو كا ال ام. صافي. وهاديك الكوش الاخرانيه كا كنا كنديرو فيها جوج مثلا ال 8. صافي. و ام 3 بحال الالمنيوم مثلا عنده 13. صافي. شحال عندهم الكترون ليبر هنايا؟ صافي. مثلا تيكون عنده واحد الكترون ليبر، جوج مليين مربوطين وواحد ليبر هي 3. صافي. دونك هذاك كنسميوه الكترون ليبر هو اللي كيعطينا الكتريسيتي. صافي. مثلا خدينا شي اتوم اللي عندها مشبعه يعني ساتوري لي كوش ديالها عامرين، هذيك ما كديرش ما كدوزناش للضوء. صافي. علاش؟ ما كاينش لي زيليكترون ليبر اللي غيتحركوا. صافي. دونك باش تفرقوا فوكاش يكون عندنا ديبلاسمون دي زيليكترون فوكاش لا. دونك الا خدينا مثلا ليكزومبل ديال هذا قلنا شيما ا. شوفوا قبل ما نسدو قطع التيار الانتربتور كيكونوا عندنا لي زيليكترون شوف كيديبلاساو عشوائيا. صافي. كيبقاو يدوروا تما كيكونوا لي زيليكترون ليبر. اون فوا هذا راه جينيراتور عنده بلس موان. دونك اون فوا كنسد الانتربتور شتوه سديتو. صافي. اشنو كيولي عندنا هذيك الساعه؟ تيوليو كاع لي زيليكترون كيمشيو في لو سونس واحد. صافي. دونك غادي نشوفوا هنايا كيفاش واحد الفيديو كيفاش غادي تبان لنا الطريقه كيفاش كيديبلاسمون ديالو. دونك مثلا الا خدينا هاد الكا اللي هي سامبل. صافي. هي دونك عندنا واحد الجينيراتور مولد. صافي. وواحد الانتربتور قاطع تيار. صافي. وواحد لامب. دونك هذا هو السيركوي اللي مرسوم اللي كنرسموه بالدفتر، وهذا السيركوي غيال. صافي. فوالا. دونك اون فوا كان اونفيرم الانتربتور اللامب غادي تشعل. صافي. ولكن كيفاش داير الديبلاسمون ديال لي زيليكترون نشوفوا. دونك غنجيو هنايا شوف الاول شوفوا لي زيليكترون كيفاش كيتحركوا. لي زيليكترون ليبر كيدوروا على النوايو. شفتوه كيدوروا على النوايو هاكاك. دونك ها هو الانتربتور هنا شفتو كيمحلول اوفير. صافي. يعني باقي ما كاينش باساج ديال الكورون. صافي. دونك شوفوا لي زيليكترون كيفاش كيدوروا. اون فوا سديت الانتربتور شوفوا الديبلاسمون كيغيولي غيوليو كينتقلوا من النوايو للنوايو. صافي. دونك من النوايو للنوايو كيبقى ينتقلوا، ولا من لاطوم لاطوم. دونك كيبقى ينتقلوا في واحد لو سونس اللي هو كاملين عندهم ميم سونس. صافي. يعني كيديبلاساو. حنا عارفين بان الكورون الكتريك ديما كنا كنعرفوه كيخرج من البلوس. صافي. لو كورون الكتريك كيخرج من البلوس. حنا ماشي شغلنا، حنا ما غاديش نهضروا على الالكترون واش طالع لفوق ولا لتحت. انا كنعرفوا شنو واقع لداخل وسط السلك. يعني اون فوا اون فيرم الانتربتور شوف لي زيليكترون كيوليو عندهم ديبلاسمون كاملين ميم سونس. صافي. تري بيان. دونك الا جيت مثلا هنا وخديت هاد الشيما اللي عندي هنا، هاد الشيما اللي عندي هنايا اي فوالا ها هو. شوفوا لي زيليكترون دابا هادو كاملين زيليكترون ليبر لي نون لي. صافي. ها هما كيديبلاساو، واحد كيجي بلاصه الاخر. صافي. وكيدوز من هنايا عاوتاني كيدوزو من هاد الجي وكيبقى يديبلاسمون. وهاد الباساج ديال لي زيليكترون بحال هكا هو اللي كيعطينا الكورون الكتريك. صافي. دونك انا نفيغ الانتربتور ها الالكترون هو غيدوز هنا، الاخر خصو يرجع بلاصتو يديبلاسا. ها هو الاخر عاوتاني يرجع بلاصه الاخر، والاخر يرجع بلاصتو. هما ما كيمشيوش بهاد الكيفيه. دابا حنا غير هادي غير انيماسيون. صافي. باش نعرفوا كيفاش كيوقع. هادشي راه بلا فيتاس دو لوميير، يعني داكشي سريع. صافي. اي فوالا.
دونك لا ناتور ديال الالكتريسيتي وما هو الا ديبلاسمون ديال لي زيليكترون، يعني انتقال ديال الالكترونات. دونك هادشي اللي قلنا. دونك شنو قلنا هنايا؟ اون ابسونس دو كورون لو موفمون ديال لي زيليكترون ليبر اي ديزوردوني، يعني مخربقين. صافي. à la présence du courant le mouvement des électrons libérés est ordonné، يعني تيكونوا مرتبين وكيمشيو في لو سونس ديال البوزيتيف، يعني كيتجروا عند جهه الموجب. ها هما كيتجروا عند جهه الموجب، يعني كيمشيو هكا. صافي لي زيليكترون. صافي. اي فوالا. دونك باش نعرفوا لا ناتور ديال الكور الكتريك في لي كونديكتور ميتاليك، يعني شي حاجه فلزيه. صافي. دونك في لي كونديكتور ميتاليك ما هو الا الديبلاسمون ديال لي زيليكترون، صافي، من البول نيجاتيف فيغ لو بول بوزيتيف. كيمشيو لي زيليكترون من الناقص للموجب. صافي. علاش؟ اصلا لي زيليكترون عندهم شي وحده سالبه، ياك؟ بمعنى غيتجروا لجهه القطب الموجب، ما يمشيوش يتجروا جهه القطب السالب، لا. الناقص مع الموجب كيوقع التجاذب بيناتهم. صافي، لا تراكسيون. اما ما بين موان موان ولا بلوس بلوس كيوقع ريبولسيون، يعني تباعد. صافي، تباعد. دونك الا خدينا مثلا هاد الشيما هذا هو اللي كيبين لنا مزيان. دونك ها هو عندنا البول بوزيتيف هو هذا وهذا نيجاتيف. دونك هذا جينيراتور. صافي، جينيراتور مولد اللي كيعطي الطاقه الكهربائيه. دونك هذا ميطال. تخيل معايا بحال عندك سلك ديال الضوء بحال هكا، شديتو وكبرتو مزيان بالمجهر وعرفت شنو فيه لداخل، بحال هكا حتى وصلت للنيفو ديال لي زاتوم ونوايا. اشنو لقيت بكو هنايا لي زيليكترون غيبقاو يديبلاصاو، هذا يجي بلاصه هذا، هذا يجي بلاصه هذا، وهذا يجي بلاصه هذا، وهذا يجي بلاصه هذا. صافي، كل واحد غادي يتحرك بلاصه الاخر. دونك الا بغيت نوريه لكم، دونك هنايا واخا الشيما شويه خسره. صافي. دونك بالنسبه للديبلاسمون شفتوا كيفاش كيتحركوا لي زيليكترون من هذا لهذا، شتي من الموال بلوس. ها هما غادي كيتمشاو هكايا. صافي. دونك ما عرفتش هاد ليماج هادي خسرات. صافي. دونك مهم. Donc, les physiciens ont choisi un sens pour le courant électrique. C'est le sens conventionnel du courant appelé sens du courant. Vous savez, donc, قالوا هو باش تعرفوا l'électricité ما هو واحد لو سونس كونفونسيونيل ديال déplacement ديال لي électrons. déplacement ملي كيمشيو لها مثلا vers droite, le courant électrique غيكون vers le gauche. صافي. donc دائما في لو سونس contraire ديال لي électrons. donc la réalité راه الكورون راه هو لي électrons، هو الديبلاسمون ديال لي électrons. صافي. دونك دائما لي زيليكترون كيمشيو با كونفونسيونيل. قراو هاد النجمه هادي هنا à l'extérieur du générateur، يعني من بعد الجينيراتور خارج منه. لو كورون الكتريك سيركول دو بورن بوزيتيف فيغ لو بورن نيجاتيف. دائما الكورون الكتريك كيمشي من البلوس للموال، الكورون الكتريك. اما لي زيليكترون كيمشيو من الموال للبلوس، خصهم يتجروا جهه البلوس لانهم عندهم نيجاتيف. Donc on peut aussi représenter le sens du courant seulement par une flèche placée sur un fil. Donc مثلا كان عندي واحد سيركوي بحال هكا، بغيت نمثل عليه الكورون الكتريك، كندير واحد الفليش بحال هكا. صافي. وكندير هاكم ما نديرش يبقى نعمرو كامل فليش كامل، واحد في كل برونش. مثلا بغيت هنا غندير هكا. صافي، بركه. غير هاد جوج لي فليش صافي. دونك دايما كيخرج من البلوس فيغ، كيمشي فيغ الموان. ولا بغينا نمثلو لي زيليكترون كتجي هنا وكدير واحد السهم بحال هكا، وغيجيو هنايا ويدورو ويرجعوا للبلوس بحال هكا. دونك هكا كنمثلو لي زيليكترون والكورون الكتريك. Très bien. Dans un isolant vers matière plastique, il n'y a pas d'électrons libres. Vous savez, tous les électrons sont liés. داكشي علاش ما كيوصلوش الكورون الكتريك. إلا مشينا للناتور du courant dans les solutions électriques. Donc dans les solutions électriques, on met dans une cuve à électrolyse montée entre les bornes d'un générateur de courant continu. Le montage d'une solution de chlorure de sodium. Donc خدينا واحد الكوف صافي فيه واحد solution او salé صافي فيه Na+ او Cn-. صافي. دونك ها هما هنايا، وهادي راه الموليكول ديال الماء حيت راه سوليسيون اكوز. تري بيان. دونك من بعد ملي غادي يباسي الكورون نفيرم لانتربتور، اشنو غادي نلاحظ بان هادو اللي عندهم خضر ناقص كيمشيو لجهه الموجب. دابا هذا راه موجب وهذا راه سالب، واللي موجبين كيمشيو لجهه السالب. عاديه. علاش؟ لان الشحن السالبه كيتجروا لجهه البلوس والموجبه كيتجروا لجهه الموان.
صافي دونك كيكون عندنا الديبلاسمون. ولكن كيفاش كينتقلوا الالكترون؟ باغ كونتاكت ديال لي زيون. لي زيون ملي كيتلاقاو كيتحكوا تما كيوقع لينا الباساج ديال لي زيليكترون صافي، وهما اللي كيوصلوا دونك هاد البلوس. دونك لي زيليكترون ملي كيجيو من هنايا قلنا من الموان، دونك كيجيو هنايا صافي، هما اللي كيدوزو جهه البلوس ويتلاقاو مع يتقايسوا بيناتهم وكيعاود يباسيو من هنايا ويعاود يجيو هنايا. غير هو هاد الحاجه ملي كنكون نهضروا في سوليسيون ما تنقولوش سوليسيون فيه الباساج ديال لي زيليكترون، نو، كنقولوا كاين ياش الباساج ديالاش ديال لي زيون. لي زيون بلوس كيمشيو للموان، الموان كيمشيو للبلوس. اما في الفيل كوندكتريس كيكون الباساج ديال لي زيليكترون صافي. في السلوكه كنهضروا على باساج الكترون اما اولا ديبلاسمون ديال لي زيليكترون. اما في السوليسيون الكتروليتيك كاملين السوليسيون كنهضروا على الديبلاسمون ديال لي زيون صافي. دونك لي زيون ديال كويفر ماشي كويفر هنايا الصوديوم صافي، تكتبوا الصوديوم Na+ sont attirés par le cathode. دونك هذا اللي كيكون عنده البلوس هذا كنسميوه كاثود باش تعقلوا عليه كاثود، والناقص كنسميوه انود صافي. الناقص بول نيجاتيف يسميوه انود والبلوس كنسميوه كاثود صافي. دونك البلوس دونك les ions sont attirés par cathode. دونك البلوس كيمشيو عند الموان. دونك المهم sont attirés par، انا بصراحه قلبت هادو قلبتهم صافي. دونك Na+ sont attirés par anode وهذا كاثود صافي. ها هي شو الموان كيمشيو جهه الكاثود والبلوس كيمشيو جهه الانود صافي. دونك il y a double circulation d'ions dans la solution. دونك كاين دوبل سيركيلاسيون بمعنى شي غادي شي جاي، كاين دوبل اللي الموان كيمشيو للبلوس والبلوس كيمشيو للموان. Et voilà. Donc, conclusion, le courant électrique dans une solution est un déplacement des ions. Ça veut dire, solution. أما في الكوندكتور في السلوكة وهذا يعني في كوندكتريس كنهضروا على déplacement les électrons. Ça veut dire, les ions plus ou la cation se déplacent vers l'anode. Et voilà. وهنايا vers la cathode. Donc نسيتو قلبت هادو دونك تصحوهم. دونك اون سوليسيون اي كوندكتريس سي كونتيان دي زيون. دونك واحد سوليسيون تنقولوا راه موصل الا كان فيه لي زيون، الا ما كانش فيه لي زيون بحالاش بحال لو ديستيلي داك الماء مقطع ما فيهش لي زيون صافي. دونك عليها هو موفيز كوندكتريس، ما كيوصلش الكتريسيتي بزاف. الا جيت عبر لانتونسيتي كورون غتلقاها ضعيفه بزاف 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 صافي. Grande 2, l'intensité de courant électrique. Donc, la quantité d'électricité. Donc, la quantité d'électricité, Q, quantité d'électricité transportée par un courant électrique correspond au nombre n des électrons qui ont circulé. Vous savez? Donc, maintenant, خدينا هذا بحال السلك ديال الضوء، خديت منه الطرف وكبرته درت المجهر، شنو نلقى لي زيليكترون فيه كيتمشاو بحال هكا صافي. دونك الا بغيت انا الكورون الكتريك دونك هاد لا كونتيتي هي كميه صافي. دونك بشحال ديال الالكتريسيتي داز في هاد الخيط هذا هو المعنى. يعني بشحال الالكتريسيتي يعني بشحال الالكترونات. قلنا الالكتريسيتي هو الالكترونات، ديبلاسمون الالكترونات صافي. دونك بشحال ديال الالكتريسيتي، دونك بشحال ديال لا كونتيتي ديال لي زيليكترون اللي دازو في هاد الخيط هذا ولا هاد السلك هذا. دونك لا كونتيتي ديال الالكتريسيتي هو لو نومبر بشحال من الالكترون داز صافي مضروبه في او، يعني النومبر ديال لي زيليكترون صافي. و او شنو هي لا كونتي الكتريسيتي اليمونتير الشحنه الابتدائيه، شفتوها في التاسعه ولا في السابعه ولا صافي، اللي كتساوي 1.6 في 10 أس ناقص 19 كولوم صافي. دونك هكا باش غادي نحسبوا لا كونتيتي الكتريسيتي. دونك النومبر ديال لي زيليكترون فوا او، يعني شحال من الكترون داز 10 20 30 40 ونضربوه في 1.6 في 10 أس ناقص 19. تري بيان. Donc, بالنسبة ل 2, l'intensité de courant électrique. Donc, l'intensité de courant électrique, l'intensité de courant électrique correspond à la quantité d'électricité qui traverse un appareil électrique en une seconde. يعني في واحد الثانية. Donc, كي غنحسبوها هي I كتساوي Q على دلتا تي صافي. يعني بشحال ديال لا كونتي d'électricité دازت على في سكوند
صافي. دونك هذا الوحده ديالو هي الكولوم، هذا الوحده ديالو هي السكوند، وهذا هو الامبير. امبير اصلا هو الكولوم على السكوند. صافي. دونك شنو كنسميو ايه؟ كنسميوها لانتونسيتي. ها هي لانتونسيتي دو كورون او لا فيتاس ديال لي زيليكترون. صافي. هي فيتاس ديال لي زيليكترون. دونك لانتونسيتي دو كورون لونيتي ديالها هي امبير. الا حسبتي كيو قسمها على دلتا تي خصها تكون بالسكوند، غادي تلقى اي. Donc maintenant, comment mesurer l'intensité de courant, du courant? Donc on mesure l'intensité du courant à travers un dipôle avec un ampèremètre qui se branche en série dans le circuit. Donc بالنسبة للامبيرمتر كنرمزولوه ك A، تيكون عنده هنايا واحد البول اللي هو نيجاتيف، هذا راه السالب كنرمزولوه كوم، والبوزيتيف كنرمزولوه A. صافي. دونك قلنا كيتركب اون سيري بحالاش مثلا عندي واحد الجينيراتور بحال هكا وهذا سالب، وغادي نجي هنا عندي واحد لامب، عندي مثلا واحد ديبول. صافي. ديبول كيف ما كان. صافي. وبغيت نركب لامبيرمتر، شنو كنجي كنقطع السلك ونركبوه هنايا الوسط، يعني في وسط الخيط هكايا. صافي. ومثلا هذا البلوس كنجيب هنايا البلوس وهنايا كوم. نايم الكوم السالب تيكون مع السالب والموجب تيكون مع الموجب باش يعطيني شدة التيار موجبة. اما الا قلبتو غيعطيني شدة التيار سالبة. في لافيشاج غيبين ليا لانتونسيتي نيجاتيف. صافي. دونك هذا ديرو اكزومبل. Très bien. Donc on distingue deux types d'ampèremètres. Les ampèremètres aiguilles et les ampèremètres à affichage numérique. دونك بالنسبه للامبيرمتر ايكوي، دونك كيكون عندنا واحد الامبيتر هذا قديم بالحق ما بقاش معتمد، غير حنا غادي نشوفوه ضروري باش نتبعوا البروغرام ديالنا وصافي. صافي. دونك عندنا هذا ديال الابره. دونك باش هذا ما كيميزوريش ديريكتومون لانتونسيتي دو كورون، ضروري خصنا نديرو واحد بيت كالكول عاد باش نعرفوا اي شحال غتساوي. دونك لا دون لو كا دامبيرمتر ديال سو ايكوي، دونك كيكون عندنا واحد الريغلاج، واحد الكاليبر. دونك خصنا ضروري نراعيوه بهذه العلاقه هذه باش نحسبوا لانتونسيتي كورون هي اي تيغال سي في ان على ان زيرو. دونك سي هو الكاليبر، دونك ممكن نقولوا هو الجهد. فهمتي؟ صافي. يعني ما يمكنش ناخذ انا واحد الكاليبر صغير ولانتونسيتي ديال كورون كبيره يقدر يتحرق ليا لامبيرمتر يخسر. صافي. دائما نبغي نعبر لانتونسيتي كورون دائما كنختاروا الكاليبر الكبير، عاد كنبقى نصغر حتى نحصل على لانتونسيتي كورون مزيانه. علاش؟ لان بعض المرات الا خدارته صغير يقدر هاد ليبره توصل لواحد وتفيكسا. اش كتعني؟ كتعني باغا تزيد الدور، يعني كاين شي فالور كثار من واحد. يعني اش كندير؟ كنزيد نصغر الكاليبر باش كنلعب غير في هذا المجال اللي هنايا. صافي. هذا هو المعنى ديال الكاليبر. دونك بالنسبه لان هو اش من تدريجه وصلت هاد الابره. مثلا انا جيت وخدرتها هنا عند هنايا. صافي. دونك عند هاد الفالور هادي انا ما بغيتش نديرها تما، دونك انا خديتها في 0.4. صافي. دونك ان هاد ان هادي هي 0.4 و ان 0 هو شحال من تدريجه كاين في داك لامبيرمتر، في هذاك التدريجات الميناء، في هاد التدريجات كاملين شحال هي. صافي. دونك ها هو ان 0 هو نومبر دو ديفيزيون دو كادرون. صافي. و ان هو نومبر دو ديفيزيون انديكي باغ ليكوي. دونك شحال عطاتنا ان؟ بحال دابا مثلا اكزومبل هنايا ندير اكزومبل، شحال غتكون ان هي 0.4 و ان 0 هي 1، ما عندهمش وحده حيت غير نومبر. صافي. و سي هو الكاليبر تيكون مكتوب في لامبيرمتر. هنا بالحق حنا خدينا مثال ما عارفش انا بشحال. صافي. دونك هنا غير باش نجبدوا العلاقه كيفاش. دونك هذه هي كيفاش نميزيريو لانتونسيتي. دونك كنجبدوا الكاليبر نضربوه بشحال من تدريجه عطاتني على مجموع تدريجات ديال الميناء، حيت ماشي دائما واحد، يقدر يكون 30 100 200 على حساب لامبيرمتر. صافي. دونك هو بشحال لونيتي ديال هي امبير باغ ديفيز. دونك ردوا البال لي زونيتي. صافي. حيت هذا ديفيز. دونك ممكن نزيدو هنا تدريجه ديفيز شحال من تدريجه، ملي كتمشي تدريجه مع تدريجه كتبقى غير امبيرمتر وكتحيد. دونك اصلا هذا الكاليبر غيكون غير امبير بلا ديفيز، حيدوها. دونك غيكون امبير. نمشيو دابا لانسيرتيود ابسولو sur la mesure d'intensité. دونك هو دابا هذا ماشي بريسيز، هذا لامبيرمتر ديال الابره ماشي ما دقيقش. فهمتي؟ ماشي بحال لامبيرمتر اللي ديال نيميريك.
صافي. هاد لومبيرميتر يعني كيكون عندنا واحد الهامش الخطا، هذاك لانسيرتيتود ولا الهامش الخطا خصنا نحسبوه بشحال ديال نسبه الخطا. صافي. دونك كي غنديرو نحسبوها، دونك باش نحسبو لانسيرتيتود كنرمزو له بدلتا اي، حيت كنهضروا على اي الكورون اش كتساوي، هي سي اكس على 100. دونك مزيان، هي باش نعطيكم شنو هو اكس افيك اكس كنقولوا له كلاس دو لاباراي. كيفاش كلاس دو لاباراي؟ مثلا ملي كنشريو شي حاجه كتكون فيها واش هادي دوريجين، واش بريميين، دوزيام، تروازيام، يعني الكاليتي ديالو. صافي. الكلاس كنكلاسيوه. مثلا الا كان عندي واحد لومبيرميتر اللي الكلاس منه 1.5، صافي ماشي هو الكلاس ديال واحد، صافي ماشي هو الكلاس ديال جوج. دونك لي كلاس كيتبدلوا، هذا هو الكلاس. تنقولوا شي حاجه اللي يعني عندها كاليتي، دونك كل ما كان صغير كيكون راه الكاليتي زوينه، حتى لانسيرتيود غيكون صغير. صافي. خلاص هذا الكلاس كيكون مكتوب باللور في لومبيرميتر وكيتعطى. صافي كيتعطى، دونك كيكون في لي دوني. دونك كتشد سي الكاليبر العيار وكتضربوه في اكس في الكلاس وكتقسموا على 100 وغادي يعطيك. غير ردوا البال عافاكم دائما دلتا اي راها دائما صغر من واحد. صافي. خصها تكون صغيره، كل ما كان صغير مزيان راه مزيان، كل ما كان الخطا صغير بمعنى داك الميزور راه زوين، وكل ما كان الخطا كبير بمعنى راه الميزور اللي درتي راه سافا با ماشي دقيقه. صافي. نمشيو دابا لانسيرتيود غولاتيف. دونك لانسيرتيود غولاتيف شنو هو؟ كنديرو نشدو هذيك دلتا اي اللي لقيت وكنقسمها على اي اللي لقيت في الاول وكنضربها في 100 باش نعبر عليها بالنسبه. صافي. دونك وكنحسبها شحال تعطيني. صافي. وكل ما يعني كل ما كان صغير، فهمتي هاد النسبه كل ما كانت صغيره كل ما كان يعني لا ميزور راها يعني لا بريسيزيون دو ميزور يعني كبيره. صافي. Donc, plus qu'elle est petite, plus que la précision de la mesure est grande. صافي. كل ما كان لانسيرتيود صغير لا ابسولار ريلاتيف كان صغير كل ما كانت الميزور راها مزيانه، يعني هذاك الشيء اللي درتو راه مزيان. ناخذ واحد لابليكاسيون هنايا. دونك خدينا واحد لابليكاسيون هنا وبغينا نميزورو مثلا لانتونسيتي د اي. دونك اي شنو تساوي؟ قلنا العلاقه هي سي هنا على ان زيرو. صافي. اش كتساوي؟ السي بشحال هو؟ الكاليبر هي ها هو الكاليبر شفتوه 0.3 مضروبه ان بشحال هي؟ غادي ناخذو هادي ولا هادي راه بحال. دونك ناخذو هادي، دونك كتمشي 5، دونك 1 2 3 4 5، دونك كل تدريجه 1، دونك 22 مقسومه بشحال فيها 30. الا خديت هنايا غادي دير هادي لهنا مثلا 72 ولا 71 ولا 73 ولا كتقسمها على 100، حيت هنايا 30 ولكن هنا 100، دونك على حساب. دونك شحال جينا اي الا حسبناها دونك كدير 0.3 في 22 على 30 غتجينا هي دونك جاتني 0.22 امبير. صافي. مثلا بغيت نحسب لانسيرتيود دلتا اي. صافي. شنو قلنا في العلاقه ديال دلتا اي؟ هي سي في اكس مقسومه على 100. دونك هي سي هي 0.3 مضروبه بشحال اكس؟ جوج. دونك مقسومه على 100. دونك نشوفوا شحال عطانا. دونك عطاتني هي 0.006. دونك 6 في 10 1 2 3. دونك 6 في 10 ناقص 3. دونك من الأحسن نكتبوها بهذا الشكل هذا. صافي. دونك باش نعطي الريزولتا نكتبها على هذا الشكل هذا. إلا بغيت نعطي الريزولتا ندير إي اش كتساوي ونحل القوس. غندير هي 0.22 زائد أو ناقص صافي بلوز أو موان 0.006 أمبير. تري بيان. شحال من رقم عندي في إي؟ جوج أرقام. شحال من رقم عندي في عفوا هذا دلتا اي هذا. صافي. شحال من رقم عندي في دلتا اي؟ 3 الارقام منفصله، بمعنى حتى اي خصها تكون فيها 3 الارقام منفصله. دونك تجينا هي 0.220 وندير بلوز او موان 0.006. دونك دلتا اي هي اللي كتحكم على هذه شحال من رقم. صافي. تري بيان. دونك شنو كتعني؟ كتعني ان لانتونسيتي دو كورون هي 0.22 زايده او ناقصه ب 0.006. الخطا يعني اما زايده او لا ناقصه ب 0.06 يعني. صافي. دونك المجال يعني هاد القيمه اللي لقيت هي راها ماشي دقيقه، راه اما زايده او لا ناقصه ب 0.006.
صافي باش نوريكم هاد لي ميزور شنو المعنى ديالها. دونك الا بغيت نحسب دلتا اي على اي المضروبه في 100 نشوفوا النسبه، غادي نشد قلنا 0.006 مقسومه على 0.22 مضروبه في 100 ونشوفوا بشحال غتعطيني. دونك عطاتني دلتا اي على اي، عطاتني مضروبه في 100 عطاتني تقريبا 2.72%. دونك مزيانه، كل ما كانت دقيقه صغيره بزاف كل ما كانت الريزولتا راها بلي بريسيز. دونك بوغ لامبيرمتر نيميريك صافي، دونك هذا النيميريك هو اللي عندنا في اللابو هو النيت. دونك هذا تيعطينا ما دير لا ان لا سي لا والو، دونك يكفيه هذا اللي كتشوفوه هنايا، هذا هو اللي تنبقاو نفاغيوه. دونك انا مثلا الا خدمت في الامبير كنجي لهاد الجهه وكنختار الكاليبر يا 2000 يا 120 يا 200 يا 50، دونك على حساب صافي. دونك على حساب الكاليبر، دونك الكبيره هي 10 وغدا وكتصغر حتى الميكرو صافي. دونك هذا كنبرونشي هنايا مثلا هذا هو كوم، شتيو ها هو هذا هو الكوم، هذا هو اللي كنجي مثلا غنجي نركبو هنا. مثلا غناخد واحد الجينيراتور صافي، وعندي واحد لومب وواحد ديبول صافي، وبغيت نركبو شنو غنجيب الكوم هذا الموان، غنجيب الكوم نركبو هنا، والبلوس غنجيبو نركبو هنايا صافي. هذا هو الكوم كيكون جهه الموان صافي، وغادي نميزوري لانتونسيتي دو كورون. ولكن خصني هاد الريكلاج ندورو جهه الامبيرمتر باش يخدم ليا لانتونسيتي دو كورون. هذا كيتسمى ملتيمتر ماشي امبيرمتر بوحدو. ملتيمتر بمعنى كيعبر لانتونسيتي دو كورون ويعبر الطونسيون ويعبر حتى الريزيستونس، يعني عليها قلنا ليه ملتيمتر صافي. مثلا الا ركبت هذا وعطاني في لافيشاج مثلا عطاني موان 23 مثلا صافي، اشنو كتعني؟ كنعرف شنو قلنا لي عطات سالبه، بمعنى لامبيرمتر ركبناه عوج مقلوب ماشي عوج مقلوب صافي، بمعنى اختارينا لامبيرمتر هنا هذا كوم باش تعقلوا عليها. الا كان عطانا سالب عرف الكورون دايزلو من كوم، ردوا البال. وإلا عطاني موجبه كنعرف لامبيرمتر مركب مزيان، بمعنى هذا كوم وهذا البلوس صافي، بمعنى الكورون داخل من البلوس. دونك هادو خصها تركب. دونك اين فوا تعطيني موان عرف لامبيرمتر راه مقلوب، الكورون غيدخلو من الموان. اما الا عطاني موجبه عرف الكورون راه غيدخلو لجهه البلوس، داخل من البلوس. دونك هاد الحوايج راه مهمين بزاف، ردوا ليهم البال. هاي بيان غنعطيكم مثال بسرعه. دونك الا خدينا واحد السيركوي هنايا صافي، خديت واحد ديبول، خديت واحد لامب صافي، وجيت وركبت لامبيرمتر هنايا. شوف لامبيرمتر سواء ركبتيه هنا ولا هنا في اي بلاصه يعطي نفس لانتونسيتي صافي. وهذا الكورون من يخرج حنا عارفين غيخرج من البليس، ها هو غيجي هكا ويدور هكا. دونك تخيل معايا عطاني هذا نيجاتيف، شنو يعني؟ يعني الكورون ما غاديش نبدلو انا، راه هو اصلا هو هكاك. غادي نعرف بان لامبيرمتر الكوم ديالو هنا، بمعنى اي داخله من جهه الكوم، يعني عطاني سالبه. كون عطاني موجبه صافي، كون عطاني مثلا لانتونسيتي دو كورون موجبه، مثلا غنديروها بسرعه. هذه لامب ال ديبول دي بحال هكا، هذا دي وهذا البلس وهذا المو، وعطاني اي موجبه، غادي نعرف الكورون راه اصلا خارج من هنا، ما غاديش نبدلو انا، كنبدلو على لامبيرمتر. غنعرف بان اي داخل من جهه البلس، وهاد الجهه هي لي كون صافي مزيان. دونك بروبريتي دو كورون الكتريك 3 المونتاج اون سيري. الا كان عندنا مونتاج اون سيري بمعنى على التوالي، شديت هذه حطيت حداها هذه وداير عليهم سلك واحد صافي، دونك الكورون الكتريك غيخرج من هنا اي صافي، وغيباسي من هنا ويعاود يخرج من هنا ويرجع من هنايا صافي. تري بيان. ولي زيليكترون راه العكس غيمشيو هكا. دونك حنا صافي هضرنا على هذا. تخيلوا معايا درت هذا السيركوي هذا وعبرت لانتونسيتي ديال كل بلاصه صافي. شنو لقيت مثلا هذه عطاتني 0.1 امبير، وعبرت هذه لقيت 0.1 امبير، ومي غنعبر على هذه حتى هي غنلقاها 0.1 امبير. شنو غنستنتج؟ بان ملي تيكون السيركوي اون سيري كتكون عنده نفس شده التيار دايزاهم كاملين صافي. دونك اي 1 est égal à I2 est égal à I3 est égal à 0.1 امبير صافي. عقلوا عليها، ملي يكون اون سيري كتكون نفس اي دايزا ما كتبدلش، كتبقى غادا وترجع صافي نفسها. الا كانوا اون سيري يعني على التوالي صافي. دونك اون رومارك
l'ampèremètre indique la même valeur d'intensité quelle que soit sa position. Donc سواء حطيتي l'ampèremètre هنا ولا هنا ولا هنا ولا هنا راه نفس l'intensité de courant غتعطي. علاش؟ لأن هذا circuit en série. Okay? Donc conclusion, loi d'unicité de l'intensité. Dans un circuit en série, l'intensité de courant est la même dans tous les dipôles et elle ne dépend pas de l'ordre du dipôle. صافي ما عنده حتى شي علاقه بالوردر، يعني سبقتي هذا ولا هذا. دونك ملي تيكون اون سيري سواء حطيتي لامبيرمتر هنا ولا هنا ولا هنا كتعطي نفس لانتونسيتي دو كورون. صافي هادشي كامل فاش تيكون عندنا اون سيري. ها هي اون سيري. تري بيان. نمشيو الا كان عندنا اون ديريفاسيون، اون ديريفاسيون ولا اون باراليل. صافي باش نعرف انا هاد السيركوي راه اون باراليل باش نوريكم. دونك دايما الكورون الكتريك كيخرج قلنا من البلس من الجينيراتور، غيجي هنايا غيجي مي غيوصل هنايا الكورون الكتريك. شنو غيوقع له؟ خصو يتفرق، يعني غيتفرق، غيعطينا هنايا اي واحد وغيهبط مثلا هنايا اي جوج، وغيجي لهنايا ها هي اي جوج وغيجي مع هادي اي واحد. شنو غيدير؟ يعاودوا يتجمعوا ويعطيونا اي. صافي دونك هذا البرونش هذا الاحمر كيتسمى برونش برينسيبال. صافي وهادو كيتسمى سكوندير. صافي اولا ديريفاسيون. صافي دونك شنو الا جينا نعبروا لانتونسيتي دو كورون، مثلا جيت انا وشديت لامبيرميتر هكا شنو درت؟ ماشي هكا. دونك من الاحسن ما نديروش في هذا الشكل، عندي شكل اخر احسن. دونك نو زالون ميزوري. دونك هنايا شنو قلنا بعدا؟ نسيت ما قلت لكم. دونك سو مونتاج كومبورت 3 برونش. صافي 3 برونش. كاينه برونش برينسيبال. صافي وكاينه لا برونش اللي هي ديري اي في. تري بيان. صافي دونك هادو هما اللي كيتسموا دي برونش ديريفي، لان تقسمات فيهم لانتونسيتي دو كورون. صافي مثلا زدت شي واحد هكا وهذا عاوتاني هاد اي دو غتفرق عاوتاني. صافي الا زدت مثلا شي سيركوي اخر انا هاد اي دو غتولي عاوتاني هنا اي 3 وهنا اي 4 غتفرق اي دو. ها اي دو هي اللي غتفرق. عاوتاني ملي غيتجمعوا هنايا مثلا هكا، مثلا هادي لومب. صافي ملي غيجيو هنايا اش غيديروا؟ هاد اي دو غتلاقى مع اي 3 تعطي اي 2 وغتجي عاوتاني اي 2 تلاقى مع اي 1 وترجع اي 1 كيما كانت وترجع للجينيراتور كيف ما كانت. صافي وكاينين عندنا قلنا كاين 3 برونش وكاين جوج ديال النو. دونك شنو هما لي نو؟ النو هما العقده، اللغه العربيه هي العقده. دونك النو هي اللي كتكون من 3 ديال او موان على الاقل 3 برونش. صافي ها برونش الاول، ها برونش الثاني، ها برونش الثالث، يعني 3 تسلوكه. هما ها نرسموا هنا ها 1 2 3. دونك هذه اون فوا تولي 3 برونش. اما الا كانوا فيها جوج ما كتسماش برونش. علاش؟ كون غيمشي نيشان، فهمتي؟ يعني خصو يتفرق. عاد كتسمى نو. البوان النو هي فين كيتفرق الكورون الكتريك. دونك هاد السيركوي بشحال فيه من نو؟ جوج. ها وحده ها جوج. خلاص الا زدتو هاد التحتانيه غتولي 4. صافي تري بيان. نمشيو دونك الا بغينا نميزيو لانتونسيتي دو كورون، مثلا خدينا هذا اون ديريفاسيون. دونك حطيت لامبيرميتر هنا وحطيت واحد هنا وحطيت هنا. دونك هنا واش غنلقى نفس لانتونسيتي دو كورون؟ لا، حيت الكورون قلنا كيتفرق هذا البلوس. صافي الكورون غيجي هكا. دونك اي غتجي هنا غتفرق الاي 1 وغتفرق الاي 2. صافي مثلا انا خديت دي فالور اللي هما اكزومبل. دونك خديت اي عبرتها بهذا لامبيرميتر هذا. صافي لقيتها هي 0.35 امبير. وعاودت عبرت اي 1 لقيتها مثلا هي 0.25 امبير. وعبرت اي وعبرت اي 2 مثلا نلقاها مثلا 0.10 امبير. تري بيان. صافي دونك كل وحده عبرتها. ها هي اي 3 ولا اي 2. صافي هذه نسميوها هذه اي 2 لانتونسيتي ديال هنا و اي 1 هي اللي ديال هنا. وخلاص هادو غيتجمعوا يعطيونا اي. هذا غيعبر لنا اي. صافي دونك باش نتفاهموا دابا لامبيرميتر 1 غيعبر لنا اي. اي غيجي هنا اش غيوقع له؟ غيتفرق. ها هي اي. نعاود نرسمها هنا مزيان باش تبان. غيتفرق غيولي اي 1 اي 2 مزيان. هاد لامبيرميتر هذا عبر لنا اي 1 وهاد لامبيرميتر عبر لنا اي 2 مزيان. غيجيو عاوتاني هنايا ها اي 2 وهذه غتكون هي اي 1. شنو غيديروا؟ غيتلاقاو في هاد البون غيرجعوا لنا كما كانوا هي اي. صافي دونك هاد لامبيرميتر شنو عبر لنا؟
اي علاش؟ لانه جا في البرونش برانسيبال. دونك جا في نفس البرونش برانسيبال، كاع اللي جا في نفس البرونش برانسيبال غيعبرنا نفس لانتونسيتي كورون. صافي. هو دابا هذا راه ماشي اون سيغي، علاش؟ راه هو مقسوم هنايا. صافي. كون ما كانش هذا الوسطاني، كون ما كانش هذا، كان غير هكايا غتكون اون سيغي، ولكن حيت تقسمات الكورون صافي ما بقاش اون سيغي ولا اون ديريفاسيون. دونك لانتونسيتي هادي ماشي هي هادي وماشي هي هادي، تفرقات. دونك شنو غنستنتجو هنا؟ كو اي هي لا سوم ديال اي 1 بلس اي 2. الا بغينا نستنتجو هي 0.25 بلس 0.10، الا جمعناهم غادي نلقاوها هي 0.35 امبير. دونك هنايا راه تفرق الكورون الكتريك. صافي. مزيان. دونك شنو غنقولو هنايا؟ دونك كونكلوزيون، لوا داديتيفيتي صافي دي زانتونسيتي هو اضافيات شده. دونك لا سوم دي زانتونسيتي دو كورون كي اونترون ان نو اللي كتدخل النو اللي داخله، ها هي اللي داخله غادا نو est égal à la somme des intensités de courant qui sortent de ce nœud اللي خارجه من داك النو. مثلا هنايا شنو غنديرو اي اش كتساوي؟ هي اي 1 بلس اي 2. صافي. وبالنسبه للثاني الشكل الثاني شكون اللي داخل؟ غادي نشوف شكون اللي داخل اي 2. مزيان. دونك اي 1 بلس اي 2، جوج اللي داخلين اش كيساويو؟ جوج اللي خارجين. دونك اي 3 بلس اي 4. صافي. دونك بصفه عامه دونك لا سوم دو اي لي entrant est égale la somme de I sur temps. صافي. يعني مجموع اي الداخله كتساوي مجموع اي الخارجه. صافي. في هاد النو هادي. صافي. دونك هذا هو كيتسمى لوا دو نو، قانون العقد. طري بيان. سي لوا دو نو. دونك بالنسبه لابليكاسيون 2 دونك غادي تحاولوا تخرجوا هاد ليكزيرسيس هذا حتى تجاوبوني من بعد. دونك عندنا واحد السيركوي هنا، هذه اي اللي خارجه من جينيراتور، هذه اي 3 وهذه اي 4 وهذه اي 1 وهذه اي 6 وهذه اي 2 وهذه اللي هنايا اي 5. صافي. المهم مخربقين ما مرتبينش. عطاونا اي و اي 1 و اي 3، قال لك انوتي لي ديفيرون نو، يعني شحال من نو كاينه وهذا. كالكولي لا فالور دي زانتونسيتي دو كورون، تحسب ليا اي 2 وعاد تحسب ليا اي 4. sans faire de calcul, donner la valeur de E5 ou E6. يعني حاولت 5 ou 6. Ça fait donc sans calcul. Donc بالنسبة l'exercice 4 عطينا E1 ou E4 ou E6. Ça fait donc calculer les intensités du courant I7 ou I5 ou I3. Donc راه بالعكس I7 وعاد I5 ou I3. Ça fait donc indiquer quel est le dipôle générateur dans ce montage. Donc هتشوف لنا فين هو الجينيراتور من هذا الديبول هذا، واش هذا ولا هذا ولا هذا ولا هذا ولا هذا ولا هذا ولا هذا. دونك هذه هي الربحه في هذا الاكزرسيس. يلا اعلمكم الله، وتنشوفوا في الدرس اخر ان شاء الله ديال الطونسيون الكتريك. الا كان شي سؤال مرحبا، الله يعاونكم.